البنات كلكم طلبتوني على الوصفة اللي درت لشعري اللي خلاته قوى وطوال. ها انتم شعري كيفاش ولا، والله ما perruque. هاي الجلده، شفتوا؟ ولكن البنات غادي تكثروا ليا من حركة l'explore هكا وتبارطاجيو مع الناس، حيت هذا ال compte جديد ديالي. الاخر تقرب ليا المليون وطار ليا، حسبي الله ونعم الوكيل. المهم هاد الوصفة غتجيكم غريبة شويه. غادي نديرو معلقه ديال البزار. اختي البزار ها هي، معلقه ديال البزار. غادي نديرو جوج معالق تاع العسل، اي عسل عندكم، ديال 5 دراهم ولا 3 المعالق، المهم على حساب نتوما. ونخلطو هكا. هانتوما كيولي بحال هكا، شفتوا؟ شوفوا معايا هاد الوصفة كتحيد حتى القشرة البنات. هانتوما واخا العسل كيتعلق، المهم حاولوا هكا. هانتوما راه دخلوا وقلبوا، غادي تلقاوها في، غتلقاوها كيديروها المصريين بزاف والهنود، غتلقاوها في سميتو في اليوتيوب. هانتي ويعاونكم شي واحد. ما تخافوا والو البنات، الوصفة خطيرة هي اللي كندير، كتحيد القشرة وكتطول الشعر. راه كلشي قال لي ساره شعرك تبدل، شنو درتي ليه؟ ما شاء الله. شفتوا البنات؟ هانتوما كيفاش درت ليه. صافي حبسي البنات، هاد الوصفة هنديه، جاوبوا جربوها وردوا عليا الخبر. المهم البنات راه ما كتحرقكم، ما كتشعل فيكم لا عافية لا والو. كانت عندكم القشرة كتحيدها ليكم، شعركم كيطيح ما كيبقاش يطيح، وكيتزاد في الطول ديالو من 15 يوم الاولى. عافاكم البنات بارطاجيو حركات l'explore وما تنسونيش من الدعوات.